هاي سالي قدموا روحك. على السلامة، مرحبا بك. احنا تاكسيستية دورة 2004 2006، احنا من الجماعة القدمية 19 سنة في التاكسي. الناس طالب بحقها، ناس تعبت وما عادش فيها وين، فات الفوت ما عادش فيها وين. يا اخي رانا ناس انظروا لنا بعين الرحمة، انظروا لنا بأي طريقة، راه الوقت فات ما عادش نجموا. عندنا عباد مرضى، عندنا عباد مطيشة، عندنا عباد ما عادش فيها حتى نفس. تعبنا في الامور هذه، فهمني يا اخي. رانا نحبوا رخصنا، نحبوا دنيتنا. هذه عباد تشوف فيها تصلي على النبي، عباد معناها اليوم وقفنا وقفه سلمية قدام الادارة النقل باش نبلغوا صوتنا لوزير النقل، باش نتكلموا على رواحنا. يا اخي رانا احنا الناس كما كان ما عادش عندنا حتى نفس في البلاد هذه. الناس ما عادش عندها بصغارها حتى السكر والمرض والواحد، الناس كل ما عادش وين. يا اخي نحبوا رخصنا، ما طلبنا حتى شيء، هذا حقنا، ماهوش شمسية من الدولة. هذه راهي الامور ما تشوفوا فيها كيفاش العباد معناها تعبه. 3 سنين هي واقفة في كياس تستنى في حقوقها بتاعها، تستنى في حقها، بحقها. تشوفوا في العباد كيفاش يعلم ربي بحالها ما عادش وين. يا اخي شوفوا لنا حل. نطالبوا بوزير النقل يا خويا، اعطينا حل، اعطينا حل يا خويا، اعطينا رخصنا واعطينا حقنا، اعطينا حل. هذا المنشور نستنوا فيه تاع 22/1. يا اخي رانا ما عادش، ما عادش، تعبنا يا خويا، تعبنا. الناس تعبت، رانا ماناش نخدموا في رواحنا، نخدموا في المواطنين ونخدموا في البلاد. هذه يقولوا تاكسيات تخدم في المجتمع. يا اخي اعطينا حقنا، ما عادش وين، تعبنا. الناس كلها تشوفوا فيها بصلي على النبي، الناس ما عادش وين، ما عادش وين، تعبت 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 تعبت. اعطينا حقنا، ما عادش. جهوية جهوية رخص سوسة والكوارثية، جهوية جهوية رخص سوسة والكوارثية، جهوية جهوية رخص سوسة والكوارثية، جهوية جهوية رخص سوسة والكوارثية. عبوا رخصنا، تكلم، عبوا رخصنا، تكلم، تكلم. احنا يوميا هكا نستناو، نحبوا رخصنا. احنا 17 سنة و18 سنة في الكياش، نحبوا رخصنا. راهو ما ماش هما خير منا، راهو احنا en principe نحن ولاية كبيرة في تونس، عندنا قيمتنا، عندنا اقتصادنا، عندنا تعليمنا.